بوجه حضرتك رقم واحد للمجند اللي انا اخطأت في حقه. رقم اتنين طبعا لهيئة المؤسسات العسكرية تمام. بأجملها، السيد رئيس الجمهورية، السيد وزير النقل. بقدم اعتذار يعني اعتذار كبير جدا طبعا، وعمرها طبعا ما هتتكرر تاني، تمام. وديت يعني غلطة مش هتتكرر. وللست طبعا اللي دفعت الفلوس، الست ديت طبعا وقتنا وان شاء فوق يعني فوق راسنا. واعتذار لكافة المؤسسات العسكرية بجميع الرتب بتاعتها، بالمجندين وكافة السيد وزير الحربية. تمام. السيد وزير الحربية. ايوه. ايوه لا اماكن. يعني وان هو مثلا يكون ضغط عمل زي ما انت قلت كده، بالنسبه للوضع نفسه هو ما غلطش معاك في حاجه، لان انا بتكلم بلسان المواطن زي ما احنا شفنا في الفيديو المتشير. طبعا هو كان راجل كويس ومحترم، وان هو ما غلطش معاك في حاجه او كده. وانا في يوم طبعا كنت في الجيش زيه بالظبط، وخادم جيش خادم جيش قبل منه بحوالي 28 سنه. تمام. كنت في سلاح الدفاع الجوي، ودوت يعني ابن من ابنائي. فين في الدفاع الجوي؟ فين في الدفاع الجوي؟ كنت فين في الدفاع الجوي؟ كنت طبعا مركز تدريب في اسكندريه ودهشور، وبعدين في السويس. 400 ودار فوق 400 ودار. لا حمام. لا في اللواء 104. اللواء 104 دفاع جوي، كتيبه 831. فده طبعا يعني اعتذار لابني وكافه المؤسسات العسكريه، وللسيد وزير النقل، وطبعا والدنا طبعا رقم واحد يعني سياده الرئيس. وغلطه. ايه ردك في العقوبه اللي نزلت عليك؟ رد عليك. والله انا برجوه ان انا يعني مش حمل خصم جنيه واحد، مش حمل خصم جنيه واحد، ودي غلطه. ايوه دي غلطه طبعا مش هتتكرر. زي ما احنا بنقول في القديم الازل، وان من منا بلا خطيئه بلا اخطاء فليرمى بحجر. صح كده؟ تمام، برافو عليك. احنا يا جماعه زي ما عندنا برضو في الاسلام بيقولوا ايه؟ الاعتراف بالحق فضيله. نعم. وبالخطا برضه احوال يا فضيله. بالظبط. فكده يعني منا لم يخطئ. بالظبط. على مدار حياته كلها. الله ينور عليك. اسال الله العلي القدير ان يغفر له ويسدد خطاه يا رب، ويتقبل منه كل اعتذار. ان شاء الله نتقبل منه. ومش عارفه اقول ايه، يعني هو انت واخد هجوم كبير. لا بس بالاعتذار ده زلة لسان. نحاول نهدى شويه يا جماعه.